إذا من بعد ما كملنا دابا مع لو كا ديال لا فاكتور افوار portant sur le retour de marchandises, هادشي درناه en petit 1. En petit 2, facture avoir portant sur les réductions commerciales. نمشيو دابا le petit 3 باش نشوفو facture avoir portant sur une réduction financière اللي هو l'escompte de règlement. اذا كما شفنا هاد ليكزومبل ديال عاد دابا اللي شفنا اكزومبل فيه غوميز اللي جات يعني 2 جور بلو تار، ولكن دابا غنشوفو ان اسكونت يعني واحد لا ريدكسيون فينونسيير اللي غادي تجي من بعد ما تكون دارت لا فاكتور دوا غادي تجي بوحدها. غنشوفو ليكزومبل عندنا le 1er août 2019 le client Tahami reçoit de son fournisseur Qadiri la facture suivante, la facture numéro 30. Montant brut de marchandises 12 000 dirhams, remise 10%, TVA à 20%. Le 7 août 2019, يعني واحد 6 jours plus tard, Qadiri اللي هو le fournisseur, adresse à son client Tahami la facture avoir numéro A30 relative à un escompte de règlement de 2%. إذا هنا ما كنبينوش les causes ولا les raisons تاع هاد les réductions. حنا كنعرفوا بانه l'escompte de règlement كيتعطى pour un paiement anticipé par exemple يقدر يكون هذا هو لو كا. الوغ هنا غادي نديرو الاول لا فاكتور دوا وغادي نشوفو لا فاكتور افوار كيفاش غادي تكون. اذا باش نديرو لا فاكتور دوا قلنا لو مونطون بروت 12000 درهم وكاينه اون روميز دو 10% في هاد لا فاكتور دوا هادي. اذا مونطون بروت 12000 درهم روميز دو 10%. اذا اي عدد في 10% غادي نقصوا له زيرو الا كانوا فيه لي زيرو على فان، سينو غادي نزيدو الفيرغول نزيدو واحد الفاصله. دونك هنايا 1200 هي لا روميز 10%. 1200 غنقصوها من 12000 غادي يبقى لينا لو نيت كوميرسيال اللي هو 10800. 10800 مضروبه في 20% ديال لا تيفيا غتكون هي 2160. 2160 هي لا تيفيا نزيدوها على لو نيت كوميرسيال وغادي تعطينا لو نيت ابي اللي هو 12960. هنا ما باينش لينا لو موين ولا لو مود دو ريغلومون اذا اكريدي. اذا ديما الا ما كانتش اون فاكتور ولا اون اوبيراسيون ما باينش فيها لو موين دو ريغلومون بيان سور غادي نديروها اكريدي. غنسجلوها هنا في هذه الحاله هذه غنديرو اون كريونس على لو كليون. اذا هنا قديري كيتسال لو كليون تاعو 12960. اذا 100% غتكون بحال هكذا مزيان. الوغ من بعد قلنا لو 7 اوت غادي تجي تبان لينا لا فاكتور افوار بحال هكذا. في لو 7 اوت افوار شنو فيها في هاد لا فاكتور هادي؟ ما فيهاش لو روتور دو مارشانديز وما فيهاش اون ريدكسيون كوميرسيال، وانما فيها فاكتور افوار نيميرو A30 فيها ان اسكونت دو ريغلومون دو 2%. ربما هنا قديري كيشجع لو كليون تاعو باش يخلصو قبل من الوقت ولا باش على الاقل يحدد معاه ان ديلي دو بايمون. اذا هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو نسجلو هنايا هاد ليسكونت ديال 2%. دابا هاد ليسكونت ديال 2% كيفاش غنحسبوه وفاش غنضربو هاد 2%؟ كيفاش كنا كنديرو في لا فاكتور دوا. في لا فاكتور دوا امتى كنحسبو ليسكونت؟ ما كنحسبوش قبل من لي ريدكسيون كوميرسيال، ولكن حتى كنساليو مع لي ريدكسيون كوميرسيال عاد كنحسبو ليسكونت اللي هو ريدكسيون فينونسيير. اذا هنا غادي نحسبو لي 2% نحسبوهم على هاد 10800 تاع لو نيت كوميرسيال. اذا ليسكونت غنجيو نابليكيو كيما كنا كنديرو في لا فاكتور دوا. غادي ناخدو اسكونت 2% multiplié par 10800 غادي نضربوه في 10800 اللي هي لا باز دو كالكول نتاع ليسكونت اللي هو لو نيت كوميرسيال. ديما ليسكونت كيتحسب على لو ديرنيي نيت كوميرسيال. اذا 2% مضروبه في 10800 غتعطينا 216 درهم. هذا هو لو مونطون ديال هاد لا ريدكسيون. اذا هنا غادي نعاود نقول بانه
قاديري اللي هو لو فورنيسور اللي هو لو فوندور قاديري كيتسال لو كليون تاعو التهامي 12000 درهم و960. ولكن دابا غادي يعطيه ان نيسكونت، يعني غادي ينقص عليه، غينقص عليه شويه من هاد 12960، غينقص عليه ان نيسكونت ديال 216، وغادي ينقص عليه ايغالمون حتى لا تيفيا 20% اللي هي 43.2 من هاد ليسكونت هذا 216. وغادي يبقى ليه شنو النت، غادي يعطينا في التالي النت اديدوير. اذا شحال خصو ينقص له بالمجموع؟ ماشي غير 216 ولكن خصو ينقص ليه حتى لا تيفيا. غادي يولي في التالي شحال هو لو نيت اديدوير؟ 259.2. اذا هذه هي لا فاكتور افوار ديالاش portant sur une réduction financière اللي هو ليسكونت دو ريغلومون. شنو غادي يبقى لنا دابا؟ غادي يبقى لينا لونغوجيسترومون. اذا باش نديرو لونغوجيسترومون دو ليسكونت، كيفاش غادي يكون لونغوجيسترومون دو ليسكونت؟ بالنسبه لليسكونت، l'escompte de règlement, il est comptabilisé de la même manière que sur la facture دوا. اذا l'escompte هو اصلا حنا كنا كنسجلوه في لا فاكتور دوا، كنا كنسجلوه في لو كونت ديالو، عنده ان كونت. اذا كما كنا كنديرو بور لونغوجيسترومون دو ليسكونت غادي نديرو دابا عاوتاني في لونغوجيسترومون دو ليسكونت دون لا فاكتور افوار. اذا ما كاينش هنا ان شونجمون او نيفو دو لونغوجيسترومون دو ليسكونت. بالنسبه لو كليون il s'agit d'un produit. بالنسبه لو كليون اللي غادي ياخذ من عند لو فورنيسور، كي ياخذ من عنده اون ريدكسيون راها considéré comme un produit, c'est un produit financier. بالنسبه لو فورنيسور il accorde une réduction à son client، يعني كيعطي واحد لا ريدكسيون لو كليون تاعو، يعني c'est une charge financière اللي هي كنسجلوها في لو ديبي نتاع هاد لو كونت اسكونت اكوردي. اذا دابا باش نديرو لونغوجيسترومون نتاع ليسكونت راه يعني ساهل، ما فيش تعقيد بحال لي غابي روميز غيستون، ماشي تعقيد وانما يعني هنا في ليسكونت كنتو مولفين كديروا ليسكونت في لي فاكتور دوا، يعني ما غاديش تلقاو مشكل دابا في لا فاكتور افوار. نشوفوا بعدا لا فاكتور دوا ان انغيسترومون سامبل بحال هكذا. لو كونت كليون او ديبي، vente de marchandises ou état de TVA facturé au crédit بالنسبة لو فورنيسور. بالنسبة لو كليون achat de marchandises ou état de TVA récupérable sur charge au débit ou le compte fournisseur au crédit. إذا شنو قلت عاد دابا بالنسبة لليسكونت chez le fournisseur راه il s'agit d'une charge. إذا هاد لو كونت هذا اللي هو ان كونت دو شارج غادي يبان لينا هنا، غادي يبان لينا او ديبي. نديرو لي دات بعدا، ها هو غادي يبان لينا لو كونت اسكونت اكوردي او ديبي شي لو فورنيسور. وشنو غادي يبان لينا عاوتاني؟ غادي يبان لينا دابا شنو كنديرو لانفيرسمون ديال هاد لا تيفيا. هادي لا تيفيا اللي كنا سجلناها في لا فاكتور دوا في لو 1er اوت 2160 ايتا تيفيا فاكتوري. ولكن هنا لونتربريز اللي هو قاديري لو فورنيسور قاديري ما تبقاش عليه 2160 درهم كوم ديت اونفير ليتا اون ماتيير دو لا تيفيا، وانما غادي يحيد شويه من ديك لا تيفيا. حيتاش علاش؟ راه حيد شويه من ديك لا كريونس كليون. اذا هنا غادي يحيد عليه لا تيفيا وغادي يحيد شويه من لا كريونس كليون اللي هي 259.2. هنا ليسكونت لو مونطون دو ليسكونت شحال كنا قلنا 216، لا تيفيا 43.2. بحال هكذا. بالنسبه لو كليون تهامي، اذا شنو قلنا بور لو كليون؟ لا ليسكونت اللي كياخدو من عند لو فورنيسور نتاعو، هاد ليسكونت هذا سي ان برودوي. L'escompte est un produit enregistré au crédit de ce compte. Escompte obtenu 216 درهم. Et en même temps شنو غادي نديرو؟ كنديرو une diminution ديال هاد لا ديت اللي كنا سجلناها في لو بروميير جور. هاد لا ديت
فورنيسور 12960 غادي نديرو ليها لا ديمينيسيون ب 259.2 وباش نعرفو لو سولد ولا شحال هي لا ديت ابخي هاد لا ديمينيسيون هادي غادي خصنا نديرو لو كونت شيماتيك. La même chose pour le compte de TVA. Le compte état TVA récupérable sur charge كانت 2160 ودابا غادي تنقص حيت هنا كاينه اون ريدكسيون ومع لا ريدكسيون غادي نقصو من كلشي ديما يعني ريدكسيون كتنقص عليك من كلشي من لا TVA وكتنقص من لا ديد وكتنقص من لا كريونس ايتترا. فوالا دونك هكذا غنكونو شفنا لي 3 كا اللي كيكونوا في لي فاكتور افوار. دونك سوا une facture avoir portant sur le retour de marchandises واحد جوج réduction يعني facture avoir portant sur la réduction commerciale ولا ثلاثة facture avoir portant sur les réductions financières. إذا هادو هما لي 3 كا اللي غادي يقدروا يكونوا في لا فاكتور avoir. شنو غادي خصنا دابا؟ غادي خصنا نخدموا اون ابليكاسيون. لابليكاسيون ها هي وغادي نورمالمون انا دابا كنسجل الفيديو ومازال ما صيفطتش لكم لو كور ولكن انا بغيت نكون يعني صيفط لكم لو كور عاد غادي نعطيكم لا فيديو باش تفرجوا فيها. داكور اذا هنا هاد لابليكاسيون راه فيها كاع لي كا اللي شفنا دابا انما نتوما اللي خصكم تخدموها انا ما غاديش نخدمها معاكم حتى تخدموها نتوما ونشوف عاد ندير معاكم لا كوريكسيون. اذا هي اون ابليكاسيون فيها 4 تاع لي زوبيراسيون entre deux entreprises, entreprise A et entreprise B. Donc la première opération bien sûr غتكون la facture droit. ولا بدا باش غنبداو حنايا غنبداو بلا فاكتور دوا يعني شنو هي العلاقه اللي كانت اللي دارت ما بين لونتربريز A et l'entreprise B. كاين هنا une marchandise livrée. L'entreprise A adresse à l'entreprise B et donc l'entreprise A c'est le fournisseur, c'est le vendeur. L'entreprise B, c'est le client. Maintenant, le montant de la marchandise, qu'il y a une remise, qu'il y a un escompte, ou qu'il y a le port forfaitaire. Maintenant, le mode de règlement, c'est dans 3 mois. Un jour plus tard, كتجي عندنا هنا retour de marchandise, retour de 25% de la marchandise, objet de la facture numéro 222. من بعد في le 12 janvier غادي تجي une opération de l'escompte. Entreprise A adresse à l'entreprise B, c'est-à-dire l'entreprise A accorde à l'entreprise B un escompte de 2000 dirhams. من بعد عاوتاني غادي تجي بأنه عاوتاني l'entreprise A adresse à l'entreprise B une deuxième ou une troisième facture à voir واللي فيها هاد المره هادي اون ريستورن 2200 درهم. اذا هنا في الاول عندنا فاكتور دوا لا بروميير اوبيراسيون عندنا فاكتور دوا في لا دوزيام اوبيراسيون فاكتور افوار portant sur le retour de marchandises. وهنا في لا troisième opération عندنا facture avoir portant sur une réduction financière. وهنا عندنا في لا quatrième في la dernière opération facture d'avoir portant sur une réduction commerciale. Travail à faire, présenter les factures بربعة يعني 222 A222 A223 et A224. Deuxième question, enregistrer au journal les écritures nécessaires chez le fournisseur A et chez le client B. يعني غديروا les factures في la première question 4 تاع les factures. في la deuxième question غادي يكون un enregistrement chez le client et chez le fournisseur. هكذا غنكون ساليت معكم. انا غادي نتسنى الاول نشوف بعدا لا كوريكسيون اللي غديروا لابليكاسيون ومن بعد نكملوا ان شاء الله في هاد لا سيري دي كور. يلا ابيانتو تحياتي.